بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. ما شاء الله بارك الله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. بارك الله في صوت، بارك الله في عمرك، ما شاء الله. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج آمين آمين. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك يا شيخ قاري خمر زمان. ما شاء الله ما شاء الله. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب من مكان قريب. ما شاء الله. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج ما شاء الله، بارك الله في صوتك. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير إنا نحن نحيي ونميت إنا نحن نحيي ونميت. ما شاء الله. وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا
ما شاء الله. ما شاء الله. نحن أعلم بما يقولون ما شاء الله. وما أنت عليهم بجبار فذكر